ايوه برافو عليك، هي هويه زائد اذا احنا انفقدنا من الهويه، وانا عم بشوف هذا الشيء موجود بالوقت الحالي، خاصه بربطه بموضوع الشات يعني. صح. بتصير معك وبتصير معي وبتصير مع غيرنا. انا مثلا من الاشخاص اللي ما بكتب بلغه لغة الانترنت الشات. ولا بحب حدا يكتب بلغه النت لما يحكي صح. معي، لانه بالنسبه لي اول شيء قراءتها صعبه، مش مفهومه، ما إلها قواعد، ما إلها معايير، كل واحد بكتبها بطريقته هو. صح. عرفت كيف؟ وخاصه اللي بيجي بيكتب جريده، يعني انا دائما بيحكوا لي ناس مثلا خاصه بموضوع الشغل، فبلاقيهم بعدين 4 5 اسطر دغري، ولا من بعد اذنك اكتب عربي او اكتب انجليزي او ابعت لي تسجيل، يعني معك 3 خيارات تندق لي اتصال. بالضبط. الا بحاله واحده، يا اما الكيبورد اللي عنده ما فيه عربي اوكي بقبل يعني مثلا، او اذا شيء ضروري اتصل مثلا. يعني أنا صراحة هي لغة الشات كتير، أم بالنسبة لإلي شخص يمكن بحب العربي وشخص متعصب للغة الأم، عن جد هي مستفزة.